زوجة المفقود علي نائل حميد، هاي صار 6 اشهر ما نعرف شيء عنه، واني حامل بعد شهر اجيب. هسه المشكلة بانه حتى الطفل ما راح يتسجل لان هو مفقود. المعاملات دا نمشي بيها، كملنا الاجراءات المفقود، بس هم يعني يقولوا لي بانه ما راح تمشي لان هو مو مفقود ولا لكم شهادة وفاة. وهاي صار لهم 6 اشهر معذبين، خالينا لا حول ولا قوة. على الاقل بس نريد شي نعرف عنهم او شي ندفن جثة نروح نبكي يمها. شنو حالنا احنا نروح للمجمع تحت؟ خلونا هيك شحن. عرفت فيها 6 اشهر حامل وراح اشتغل، شنو ذنبنا؟ عارفة هيجي اريد ابني بدون اب، بعدنا حتى سنة ما صايرين زواج. تحكي الطفل عدلي وما يقولون ليش، ما ادري ليش وقت تطلع جثث. كل ماكو. اذا هو المدير يقول لك ما تدري ايش وقت تطلع وجبه، خاوروا بين اسبوع واسبوع. عذبونا تعذب، الله يعذبهم ان شاء الله وينتقم من كل من سواها.